سلام خالتي دلال. وعليكم السلام. بالله ثلاثة litières ناقصين 50، تو بعد نجيبها لك. لا لا. خالتي دلال، ناقصين 50. الكريدي لا. خالتي دلال، ما قلتلكش كلمني، قلت لك ثلاثة litières ناقصين 50، تو نجيبها لك من بعد. يربع عليك، يا انا مستانس نخدم فيك خالتي دلال. لا عايش ولدي، ما يساعدنيش انا. خالتي دلال، 50 فرنك الدار في الدار. خالتي دلال، شكون يشري من عندك انت؟ بخلاف حياتك كاملة تبيعي في كل شيء، حتى حد ما شري من عندك حاجة كان انا. ما عادش نشري من عندك، تو تسكري انت الحانوت. خالتي دلال، تقولي لي ليه على 50؟ ايه مش خالتي دلال، اعطيني ثلاثة litières. لا لا، قلت لك لا. خالتي دلال، باهي، مش شريت من عندك سيجارو؟ هاي. باهي، مش قلت لي ما عنديش 50 وما رجعتيليش 50؟ أي. وانا قلت normal نخليها وما سالتكش عليها، على خاطر قلت مراة كبيرة تخدم على روحها، ربي يعينها، اسمح فيها ب 50. معناها اعطيني 50 انت تو. هاي 50. هاي واش. هاي 50. صحيت، شدي، تعطيني ثلاثة litières.